يعليها، علاها كرة خطرة، يبعدها، بتطلع بيحطها بجول، حطها جول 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 جول. المدافع السعودي، المدافع السعودي، الدفاع الشمال، شوف شلون صار فيها، شوف المدافع الشمال غلطته كبيرة، غلطته كبيرة واكبر كبيرة، شوفوا بيصلحها، شوفوا بيصلحها، صلحها الجهاد، تفضل تفضل شوت، تفضل شوت، لا تفضل شوت، يسمي عليها ويحطها، ويحطها الهدف الاول الفريق العراقي، خطأ اللي ناحية صباح عبد الجليل، بيشوت بالجول، شايف جول جول، توني قاعد اقول لكم، شايف شلون؟ كل 14 جاب الجول. دائما منطقة المراوغة راح الشمال، شوف راح يغير شلون، شوف راح يغير شلون، شوف شوف شايف بالجول جول جول جول. صلاح حسن داخل منطقة المتعب، بيشوف الجول جول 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 جول، جول، يا شوف شوف شلون بتطلع هوبا وشماله بيحطها بالجول، شوف الجول شوف في واقف، شوف بيحطها بالزاوية البعيدة، هذا بالزاوية البعيدة تحرك، شوف شوف ربنا سهلة، شوف شوف ما صادها، ما صادها، جول جول. مرة ثانية بيعيدها، فيها خطورة وفيها شوت، طبعا لازم من طريقة غير الطريقة هذه. شوت جول جول، شوت علي كاظم، علي كاظم، شوف شلون مرت قبل الحيطة، شوف شوف الحيطة اللي معمولة شلون مرت، يا وحارس المرمى مو مسك، المفروض هم الحيط، حيطة معمولة من لاعبين السعودية، وعلي كاظم شوت جول جول، يا جول، حلوة حلوة. اي فاول خطأ ينعمل خارج منطقة 18، شوف شلون شوت، شوف شوف الحطة بالزاوية، شوف الحطة اللي معمولة، نفس خطأ حارس المرمى، نفس خطأ حارس المرمى. ضربة جزاء علي كاظم، جول جول في الدقيقة 23. بسرعة مع صاروخ، حسن ده جول، تضرب العارضة، بيحطها بالجول، جول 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 الفريق السعودية، حلوة ملعوبة عند الصاروخ، الصاروخ شوف شلون خذها ومر الصاروخ وباصاها قدام لخالد سرور، بينية، حطها خالد سرور، حطها حطة سليمة، ضربة شوف وين زاوية وردت، ردت وين قدام، هجمة الفريق العراقي، طالع العب من جول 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 جول، مجهود فردي اخذها وحارس المرمى طلع من الجول، شوف شلون مر فيها. رقم 10، رقم 10، هذا رقم 10 جميل، لعبها حلوة، لعبها حلوة، شوف شلون حارس وين طلع له، المفروض كرة قدام المدافعين ما لازم يطلع، لما طلع فتح له الجول حطها وياه.